مساء الخير عليكم. اليوم رايحة ندير دي تارتلات او فروي ولا دي تارت بالفاكهة تري سامبل. الوغ واش نسحقو 250 غرام دو بور. لو بور تاعنا لازم يكون طري، خرجتوه ديجا ا لافونس. نسحقو وحده جون دوف، نسحقو انفيرون 2 كويير تاع السكر. انا درت هذا السكر غو كيما على بالكم نحب نخدم به. نتوما تقدروا ديروا سكر عادي. ساشي تاع سكر فاني وزوج مغارف تاع ما. انا هاديه سي تكنيك تاعي، جو راجو توجور 2 كويير تاع الماء. فوالا 2 كويير تاع الماء صغار ماشي كباره، ونخلطو بيان سور هذاك لو بور تاعنا مع لي زو ومع السكر فاني. نسيو بيان نخدمو بيهم باليد بيان سور، يا با ميو ديوتيليزي لي مان تاوعكم. ابري نرمو لا انفيرون نحطو 500 غرام دو فارين، يعني 500 غرام تاع فرينه. تقدروا تقسموا هذا كاع يتيك لو ميلونج، تحبوا ديروا ماشي كيما انا ما ديروش 250 غرام دو بور، يعني ديروا 125 غرام دو بور وتقسموا الفرينه. توجور تخدموا بالنص فوالا باش يخرج لكم الكاطو. انا اليوم حبيت ندير بزاف يعني لي تارت، سي بور سا اخترت ندير يعني الغرام بزياده هكذا باش يقعدوا لي تارت. الوغ كيما قلت لكم ما تعجنوهاش باش ما تيبسلكمش، جوست تلموا لاباط ديالكم. وكي تتلم لاباط سيو خيروا المول اللي تحبوا، يعني مول دويرة ولا مول طويل ولا مول شكل مثلث، المول اللي تحبوا تختاروه ديروه. انا كيما راكم تشوفوا الفرينه تاعي ما كملتهاش، نخلو لاباط ديالي تروبوزي شويه لو طون كو انا نوري لكم كيفاش نخدموا لا كريم موسلين. الوغ واش نديرو في لا كريم موسلين؟ نديرو زوج حبات بيض في نص لتر حليب، نرمو معاها ان ساشي تاع سكر فاني ونخلطو البارد في البارد. يعني لو ميلونج لازم يكون مخلط بيان، البيض يدخل بيان مع لو ميلونج. ونزيدو نرمو عليهم انفيرون 2 كويير كبار تاع مايزينا، 53 غرام دو مايزينا انفيرون. وكي نكملو هاد الميلونج كاع كيما قلت لكم نخلطوه على البارد ونحطوه ا بوتي فو. وانتوما راكم تخلطوا لازم فريمون تعسو باسكو يقدر يتحرق لكم من تحت، دونك خلطوا بالعقل ا بوتي فو حتى كي تحصلوا على ان كريم ثقيله. هذه هي لا كريم موسلين. ابري اختاروا لي مول اللي تحبوا، يعني vous pouvez choisir لو مول اللي حبيتوه. انا خيرت هاد المول، يعني هادوما اللي عندي في الدار. ونبدا نركب بالوحده، يعني نديرو على شكل بول ونبدا نخدم. انا هذه هي لا فاصون تاعي اللي نخدم بها اشاك فوا. فوالا ماني نخترع، ماني سي ما فاصون اللي نخدم بها. ماذا بيان بارطاجيها معكم وانتم تسيوها. دوكا نحطهم في الفوق، يعني بعد ما نتقبهم بالفورشيت ولا تقبوهم بالكوردون نحطهم في الفوق. ما لازمش يحمروا لكم بزاف، كيما قلت لكم لازم غير من التحت يطيبوا، من الفوق سي با اوبليجي لا كولور تاعهم تحمر بزاف. كاين بزاف اللي سقساوني قالوا لي على لو فوق اسكو يتشعل الفوق والتحت. وي انا لو فوق تاعي توجور كاع في لي روسات ديالي نشعلو فوق والتحت ويطيب لي نورمال. بون لا كريم موسلين تاعي راهي طابت كيما راكم تشوفوا، راهي تقالت لي. نرمي لها اون كويير دو بور، مغرف تاع زبده ولا بور. ونزيد لها كريم شونتي. انا جامي نخلي كريم موسلين وحدها، يعني توجور نزيد لها لا كريم شونتي نخلطها باش نتحصل على اون كريم خفيفه ماشي ثقيله بزاف وما تقهمكمش. كيما راكم تشوفوا لي تارتلات تاوعي ولا لي بتي تارت تاوعي طابو. كيما قلت لكم ما لازمش يتحمروا بزاف، جوست تشوفوهم وقفوا شايدين روحهم تقدروا تنحوهم. دوك رايحه ندير لو ميلونج تاعي تاع لا كريم شونتين. هاد لا كريم شونتين نشريها في لو ماغازان تاع ترك عندي هنايا في مارسي في لا فيست. يجو بريسك 4 باكي داخل، اي سا كوت بريسك 12 اورو. فوالا انا زدت معاها زوج كيسان حليب بارد ولا تقدروا تزيدوا زوج كيسان ماء بارد. ونخدم لو ميلونج تاعي بعقلي، يعني نحكم لا كريم موسلين نزيد عليها يا ربي 4 مغارف كبار تاع لا شونتيي. باغ كونطخ ما لازمش تخدعكم باسكو قد ما تكثروا لا شونتيي لا كريم تجيكم خفيفه بالبزاف، ومن بعد كي تحطوهم في لي تاغ تاوعكم يجوا بزاف يسيلوا.
الوغ ما لازمش تتخدعوا في هاد الحاجة، سيو ديروا يا ربي 3 كويير تاع لا شونتيي وشوفوا يعني لا كريم تاعكم لازم تكون كوميم ما خفيفة ما تقيلة، اون كريم نورمال. أنا جاتني هنا كيما راكم تشوفوا شوية خفيفة يعني تكلخت لي، درت لا شونتيي بزاف، بصح معليش كي تحطوها فريجيدار راح وكي تبرد راح تشد روحها بيان سور. هذه هي لا كريم ديالي اللي نخدم بها لي طارت، توجور نزيد لها لا كريم شونتيي. فوالا البنات دوكا معليا غير هاد لا كريم تاعي نحطها في لي طارتلات دياولي ولا لي طارت. انا دابيتود نستعمل لا بوش ادوي باش تجيني شابه يعني الشكل يخرج شباب، مي كي اليوم راهي كيما راكم تشوفوا راهي شويه خفيفه دونك راكم تعرفوا الخدمه تاع لا بوش ادوي شويه تجي بزاف خفيفه، دونك لا فورم تاعها ما تشدش بيان كيما راكم تشوفوا دوكا. علاش قلت لكم مليح ديروها ما ثقيله بزاف ما خفيفه، يعني بالك تخدعكم لا كريم شونتيي يا ربي حطوا 3 كويير كبار تاع لا شونتيي باش كي ديروها تخدموا بها بلا بوش ادوي لا فورم تخرج شابه يعني ثقيله ما تخرج لكمش بزاف بزاف خفيفه. فوالا معليش هكذا باش ما تراطيوش لا بروشين فوا لي تارتولات ديالكم. شوفوا كيفاش انني حنديرها، يعني لا بروميير فوا اللي خرجت لي بزاف خفيفه قلت لكم تخدعت من لا كريم شونتيي، بصح نتوما يعني ان شاء الله ما تخدعوش كيما انا اللي وصيتكم وقلت لكم ديروا يا ربي 2 ولا 3 كويير كبار تاع لا شونتيي با بلوس، يعني لا فورم تخرج لكم شابه على ديالي. وكملوا كاع كيما راني نقول لكم، كملوا ومن بعد تشبحوا الفاكهه اللي تحبوا، يعني تشبحوها بالفاكهه اللي تحبوا سواء بلي سوري سواء بلي كيوي ولا لي فريز. انا اليوم اخترت بلوس لي فريز، مي نتوما تقدروا تشبحوها باش تحبوا. وهاد لاباط سي لا ميم بات اللي نخدم بها لي طارتولات دياولي، يعني ميم تاع الكراميل ولا تاع نيسلي ولا نيمبورت طارت بهاد توجور سا ريست لا ميم بات بريزي ولا لا بات سكري توجور لا ميم. هام لي كريتار دياولي راني كملتهم، راني شبحتهم يعني تشبحوهم كيما تحبوا نتوما، انا هكا يعني جاتني في راسي وحبيت ندير هذا الشكل. ما عليكم غير تحطوهم يعني فريجيدار باش يحكموا بيان لا فورم تاعهم ويبردوا. ميم لا كريم هذيك راكم تشوفوا بلي تجمد باسكو تو سكي شونتيي كي تحط في الفريغو رايحه تجمد. فوالا البنات جيسبر ان شاء الله هاد لا روسيت تكون عجبتكم، وان شاء الله كيما قلت لكم تجربوها وتبعتوا لي على لي ريزو سوسيو بيان سور على انستغرام تاعي وتقولوا لي كيفاش هو كان رايكم فيها. ميرسي ونتمنى اذا عجبتكم ما عليكم غير ديروا جيم، ونتلاقاو ان شاء الله في روسيت واحده اخرى. مع السلامه.